المنشار تاع اليوم عياني، اقتلني اقتلني، ظهري ظهري ظهري، اقتلني المنشار هذاك. والطفل البطا مانيش عارف كان وين راه، ظهري يعاوني شويه ما كاش. يا اخي ذريه، يا اخي ذريه، يا اخي ذريه. هو على بالو بلي ظهري يوجعني، على بالو بلي ظهري عندي، ظهري عندي ظهري، وراه من الصباح ما ولاش. وين راح؟ وين راح الطفل هذا؟ وين راح؟ وين راح؟ يا سمير، يا سمير، سمير. كي والله بلي غا هذه بلي غا ما جيتش. واش كاين؟ واش تحوس عن سمير؟ سقيته برك الحاج، عندي شغل معاه برك، هذا ما كان. غير الخير. ما كانش قصرة بيناتنا الحاج، سقيته برك. ماهوش انا، ماهوش انا، ملي خرج الصباح ديتي انا خلاني نخدم هكذاك وحدي وراه. يا خلاص العشيه نولي ليه ان شاء الله. يعطيك غير الصحة. الخير. ما غير الخير، خسر عليك الحاج. هيا كي يجي يقولوا نحوس عليك. ان شاء الله ان شاء الله، من بعد ان شاء الله عاود ولي ليه. السلام عليكم. السلام. جيت اسمع. كيف الشيخ؟ هذا وين كنت؟ هذا وين كنت؟ كنت انا برك مع صحابي. ملي خرجت الصباح حتى الفرقه. والله غير شدني واحد صاحبي بالعرض. واش بك هذا؟ يا اخي انا بالك بلي راني مريض. يا كيف تخليني وحدي نجبد هكذاك؟ اللي قلت الخدمه هذه انا عييت يا شيخ، والله غير عييت شويه منها. déjà انا كرهت يا بابا كما كرهت. شوف هذه الكلمه تاع كرهت انا ما نحبكش تزيد تقولها قدامي. ما تكرهش. واش خاصك؟ واش خاصك؟ هذه؟ واش خاصك؟ شو كي واش خاصني كلش؟ واش ما خاصكش؟ واش كلش خاصك؟ واش؟ قولي واش ما خاصكش، مش واش خاصك. شوف شوف انا يماك يماك الله يرحمها، يماك نهار ماتت خلاتك صغير على جالك، ما حبيش نتزوج باش ما تتمرمدش، باش ما تجيش مرة واحدة أخرى تمرمدك. دي بصح انا نتمرمدو يا بابا. هذا تمرميت، هذا تمرميت. وماشي تمرميد الواحد كيما انا قريت وديبلومي منا مشيت تمرميد ظهر كامل وانا في الفلاحه، في الفلاحه ما نعرفش نخدم خدمه هذه، انا مش تاعي، ما نعرف لها ما نجملها. وعلاه اللي يخدم الفلاحه حرام؟ حرام الفلاحه. قرينا في باطل، قراتني في باطل. وكي قريت على غير انت اللي قريت، الناس كاع قرات، الناس كاع قرات والنص الكبير قاعد يقرا قاعد، ومن بعد راك وحدك قاعد. في البلاد هذه الحل ماشي في البلاد هذه. واش ما وين الحل؟ وين الناس بزاف راحوا راهم ناجحين لاباس بها. وين ناجحين؟ ناجحين كل واحد وراه، كانوا في الخارج، كانوا في امريكا، كانوا في فرنسا، في كندا، الناس كاع نجحوا. انت حبيت تروح الفم وقيل؟ حبيت تروح؟ ماشي ما على باليش والله ما على بالي. انت يا هنا باش نجي نوضك الصباح باش تنوض تخدم هنايا معايا حتى تمرضني باش تنوض. تروح انت تخدم في الخارج، انت تنجب للخارج. ها؟ باين الخدمه هذه ماشي. واش خاصك؟ علاه ما تنجبش؟ علاه ما تنجبش؟ واش خاصك؟ عييت في la misère هذه اللي رانا عايشين فيها، حنا الناس عايشين لاباس بهم، حنا عايشين في la misère هذه. واش بالميزيريا؟ ماكش تشوف. يا ما تقولش misère، هذه ميزيريا هذه. هاك عايش في بلادك. واش نقول لك يا وليدي، ربي يهديك. ربي يهديك. انا عييت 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 نهدر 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 نهدر، واليامات الاخرين هذو راني نشوف فيك تبدلت بزاف. ما كنتش هكذا يا وليدي، ما كنتش هكا. واش خاصك يا وليدي؟ واش خاصك؟ واش خاصك؟ قول لي، قول لي يرحم والديك واش خاصك؟ ها؟ حسبي الله ونعم الوكيل. واش نقول لك؟ حسبي الله ونعم الوكيل. نسيت، جا واحد السيد يحوس عليك هنايا، عنده وجهه ما يعجبش، ما يلقش بيا. ما قالش واسمو؟ ما قاليش واسمو، وانا نسيت déjà اسمه باش نقول له واسمك نسيته. كيفاش داير؟ واش جاي واحد الابيض هكذا، ولا جاي واحد الكاسكيطه، واحد ال béret ولا béret؟ béret يا béret كحل. ما خلاكش numéro تليفون ولا قال لك؟ لا راه في la brigade تاع الجدرمي يخلي لينا ال numéro تاع تليفون brigade انايا. ومن الصباح وانا نحوس عليه، هذاك هو اللي درت الروطار على جال. هذا وين جاي يطبطب؟ هذا وين ما تلاقيت بيه في الطريق؟ ما تلاقيت حتى واحد. انا جيت منه. كيفاه؟ جيت منه انا، بالك هو خرج من هنا، جيت منه. وانت ليه تجي من نظري يجي من؟ جيت منه نظري كيف؟ انت نظري يجي منه؟ كيف؟ نظري يجي منه. بابا على كل حاجه دير منه ومنه، كيف منه ولا منه؟ يا اخي هاي الطريق واش جابك من؟ جاي من وانت السيد هذا راك مقلق عليه هكذا. نسحقو يا بابا، نسحقو، نسحقو. انا مصباح وانا قلت لك مصباح وانا نحوس عليه. اسمع، انا شوف كي تاكل شفتو. اسكت اسكت، خليني نهضر، خليني نهضر. انا كي شفت وجهه ما عجبنيش. déjà روح بدل حوايج خدمه، خلينا من حكاية السيد هذا. déjà حوايج الخدمة انت واش دخلك فيهم؟ نرقد بيهم تسالني؟ كان والو، ما كان والو سيد. déjà هذاك وليد عمي بوعلام تاع باطيمات، ما تعرفوش؟ شكون بوعلام هذا؟ شو بوعلام؟ بوعلام هكذا بوعلام. ولا جعلني فيه وليد بوعلام. انا قلت لك وجهه ما عجبنيش، ضرب لي كاسكيطه تقول كولون. انا في وقت الكولون وعجب. شوف كي خضرت في الوجه هذاك، الوجه هذاك انا ما يعجبش، ما يعجبش. كل حاجة عندك normal. خليني من الصباح يا خوتي حتى انقطعت من ظهري. وعلى عليك هكذا، وعلى وعلى هكذا. كسرها كسرها كسر الباب. وراك يا سمير؟ لا التليفون طفالي من الصباح وانا نزقيلك نزقيلك يا خويا. تليفون لا طفالي، دوك déjà دخلت للدار وما شارجيتوش. وهاني خليت لك وصايا عند الشيخ. قال لي ومنو اللي خرجت مقلق هكذا. لا لا سمير ما تقلقش ما تقلقش. وشوف غدوه سمير départ خويا، شديتنا بزاف يا سمير. سومه شوية غالية خويا سمير، déjà والله غير سنيتك بزاف. هم جماعة راحوا السمانه اللي فاتت، زينو تشالوفا وحسين الاخر، هم خدامين. وانت واش كاين 20 يوم ترد لهم دراهمهم، 20 يوم خدمة ترد لهم دراهمهم. عم بالك راك هنا في البلاد خويا سمير. منين يا فؤاد؟ لا بصح دبر راسك naviguer. انا شوف ما نسماك سمير، غدوه ن démarrer خويا، والله غن démarrer. اسمح لي قدرك عالي، سنيتك بزاف والله غير سنيتك بزاف. او ماشي هكذا. لا عشية نشوف كيفاش ندير وخلاص. لا لا عشية نعيط لك، déjà دوك نعيط عشية نعيط لك سمير. بيناتنا تليفون عشية، عطيني la réponse الهضرة الاخر ان شاء الله. انا غدوه ن démarrer ما نسناكش. انا نروح. يعطيك الصحة بارك الله فيك. انا عييت وكرهت. صحيح عندك شهر déjà، عندك شهر تتبع فيا، والله عندك شهر تتبع فيا وما حبيتش توليد حومتي وكذا ومنا وندير لك طريق، بصح ماشي هكذا. غدوه c'est bon. شوف الشيخ عنده، راك تشوف كيفاه الشيخ، راك تشوف كيفاه حبي. عندي شحال انا نخدم معاه شوية، كل يوم اعطيني اعطيني. صدقني غير شوف تصدقني ولا شك. سامحني سامحني، كي جيت ليا قبيلة شغل شك فيك وبقى هكذا. لا لا ما كان والو، ما كان والو. كي توصل ثم تزقيلو وتقول له الشيخ راني لاباس بيا ومنا يفرح بيك، ما كان والو. جماعة كامل راحت وراهم خدامين لاباس بيهم، داروا l'avenir تاعهم. واش تريح دير هنايا؟ يا ودي الحكاية هذه عم بالي بها انا، عم بالي بلي ما تريح دير والو، عم بالي بلي شحال عندي ملي كملت قرايه وجبت ديبلوم ما درت والو، عم بالي بلي نروح. مازالك انت نفريها فؤاد اليوم، خلاص اليوم نفريها وندبر راسي اليوم. قول لي على قداش ن démarrer برك. خويا سمير انا يسموك عشية انت تزقيلي، charger تليفونك، دبر راسك كذا منا مش خلاص فيها c'est bon فيها. حاب تجي خويا سمير نمشي نروحو نديرو قهوي خويا؟ لا لا روح ما naviguer انا يا خويا. مالا شوف هكذا بيناتنا تليفون ولا عشية كلمة خو شاف خسارة عليك. هيا هيا صحيح هكذا فؤاد.